التصوير ممنوع. قاعد يقول لي ادفع $1000 عشان اصور. كنت صاحي قلت رحلتي في تنزانيا كلها ما كلفتني $1000. ايش الاستهبال ذا؟ اذا كانت مشكلتك كبيره تغرس مسمار كبير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من مدينة دار السلام، واحدة من أهم المدن الموجودة في تنزانيا. اليوم صباح جميل، وفعلا الصباح جميل لأن نشوف الأجواء الخرافية اللي موجودة اليوم. بالله عليكم كيف الجو؟ جو خرافي يا رجال، الجو بطل بطل بطل. فدام في امطار والاجواء ما تصلح اني اطلع مشي واتمشى في المنطقه اللي حول الفندق، راح اقعد في الفندق وراح اشرح لكم انا امس وش سويت. لان امس انا سافرت واخذت رحله الى مدينه اسمها باغامويو، وهي مدينه اثريه وكانت اول عاصمه لتنزانيا من القرن ال13. باغامويو هذه تبعد تقريبا ساعة من دار السلام، وللأسف الرحلة هذه أنا ما قدرت أخذ راحتي في التصوير هناك، لأن الأغلب الأماكن الأثرية والتاريخية هناك كانوا يبغون $1000 عشان التصوير. والصدق أنتم سمعتوها صح، $1000. حاليا أنا في موقع تاريخي، هنا في أماكن وفي شواهد وفي آثار من القرن ال13، آثار إسلامية كلها. التصوير ممنوع. قاعد يقول لي ادفع $1000 عشان أصور. كنت صاحي قلت خلاص بصور باخذ صور بس، فلازم بعدين أقعد وأعلق وأقول أشرح لكم وش هي كل واحدة، ما راح أصور زي كذا. طبعا الدخولية لهذه الأماكن كانت ب20,000 شيلينج للأجنبي. أنا ذهبت يوم قال لي التصوير ب10,000. يا رجال وش هم أصلا حاطين خشبتين وشينكو فوقها، أبعطيك $1000 وين بتحطه؟ تنسرق منك يا أخي. إيش صاحي ذا $1000؟ الغريب انه مو مكان واحد يا اخي، مكان يعني كل مكان تروح له اوكي يبغى يقول لك $1000 وكانهم متحدين على $1000. شكله من الدوله عندهم الشيء هذا. تو ماتش يا اخي $1000. يا اخي حط $100. اتفهم انا يعني تحط لي $1000 يا اخي شيء كبير يا رجال. $1000 رحلتي كلها اصلا ما كلفتني $1000. رحلتي في تنزانيا كلها ما كلفتني $1000. ايش الاستهبال ذا؟ فعلى العموم ما دام الاجواء ممطره برا وما اقدر اتمشى، راح اشرح لكم انا امس وش شفت، وراح احط المقاطع عشان تفهمون بالضبط وش الاشياء اللي انا شفتها، لانها كانت اشياء غريبه جدا اللي شفتها امس في باغامويو. اول مكان رحنا له كانت عباره عن شجره غريبه، شجره باوباو غريبه، وكان ناس من القرن ال13 يجون الى هذه الشجره ويتعبدون ويتمنون الاماني ان الاشياء تتحقق لهم. وكانت طريقتهم في الطلب الأمنية غريب جدا. فإذا كنت أنت مشكلتك صغيرة تغرس مسمار صغير، إذا كانت مشكلتك كبيرة تغرس مسمار كبير وتكتب اسمك على الشجرة. والمعتقد اللي عندهم إنه هذا الشيء اللي هم يسوونه يحقق لهم أمنياتهم والأشياء اللي هم يبغونها. طبعا كل واحد حر بالمعتقد اللي هو يحس فيه، بس أنا ودي أشرح لكم بس اللي شفته هناك. والغريب إنه إلى الحين في عام 2021 في ناس يجون ويسافرون مسافات طويلة عشان يجون ويتعبدون عند الشجرة هذه. الكهرب كل شوي قاعد يروح في الفندق هنا. رجع الكهرب يقفل. تخيل فندق يروح فينا الكهرب. المكان الثاني اللي رحت له كان عبارة عن قبور للمسلمين من القرن ال13. أغلب القبور هذه إلى الآن ما تم اكتشافها، وقاعدين شغالين على الاكتشاف حق القبور هذه. اللي عرفوا عن القبور هذه إنه كل ما كان الشاهد حقه أطول حق القبر كل ما كان الشخص مهم أكثر. وهذا شيء استغربت، لأن في واحد شاهد كان طويل مرة يعني شكله إمبراطور ولا شيء. الشاهد كان طويل واصل يمكن 15 متر في السماء. أغلب هالقبور هذه مو بعارفين من اللي فيها. في بعض القبور تم اكتشاف ما فيها من الشواهد اللي موجودة عليها، والقصة حقت الرجال أو الامرأة اللي مدفونة في هذا القبر. فمثلا واحدة من الأشياء اللي شدتني مرة اللي هو كانوا في قبرين متلاصقين، أنثى
اسمها خديجة، والرجال ما يعرفون اسمه لأن الشاهد حقه انمسح. فالقبرين كانوا 2 قبرين في قبر واحد. القصة كانت إن خديجة وزوجها كانوا مسافرين رايحين من باغامويو إلى زنجبار، وخلال الرحلة انقلبت السفينة حقتهم. الغريب في الموضوع أنهم لقوا جثث الزوج والزوجة وهم متضامنين مع بعض بقوة، ولقوا صعوبة في فك الجثث من بعض ودفنهم في قبور متلاصقة جنب بعض، فيسمون القبر هذا قبر الأحبة لأن فيها قبرين في قبر واحد. But in Arabic words. Khadija, yeah, it's yes, written. Khadija, Yeah. but there is no information about it. During the Valentine days, we have a lot of people came. They believe when you have any problem in your relationship, maybe you can here to pray what the things which you need according to these people, but together or die together. So people they believe when you came to express what you need, you can get it according to their beliefs. وفي مسجد غريب موجود في نفس المكان اللي هو هذا المسجد هذا من القرن الثالث عشر، وإلى يومك هذا المسلمين يصلون فيه، اللي يشتغلون في المنطقة هذه يصلون في المسجد هذا. متصلة بهذا المسجد في بئر، البئر هذا يزعمون إنه بئر مبارك لأن البئر يقولون لك من القرن الثامن إلى الآن ما نضب، وإلى الآن يشربون منه ومهما يطلعون منه ما يخلص، فيقولون إن هذا ماء مبارك واللي يشرب منه تتحقق أمانيهم. الوجهة الثانية كانت إلى قلعة ألمانية بنوها الألمان خلال احتلالهم لتنزانيا. هالمعلومة أنا ما كنت أدري عنها، إنه ألمانيا كانوا محتلين تنزانيا قبل البريطانيين، وباغامويو هذه كانت عاصمة ألمانيا في شرق أفريقيا. طبعا دول الاحتلال أول مثلا بريطانيا مثلا كانت محتلة جزء كبير من العالم، فمثلا كان عندهم عواصم في أجزاء مختلفة من العالم علشان يتواصلون مع هذه العاصمة وتكون الأشياء الإدارية حقتهم فيها. فباغامويو هذه كانت عاصمة ألمانيا خلال فترة الاحتلال لتنزانيا. ففي القلعة هذه كان المقر الجنود الأساسي للألمان. الشيء اللي يذكرون عن الألمان إن الألمان ما كان عندهم شيء، ما كان عندهم لعب، أي واحد يقول لهم لا على طول يشنقونه، فعندهم مكان خاص للشنق ويأخذون المتوفي ويرمونه في البحر بعد ما يخلصون، ولا حتى يدفنونه لأنهم يعتبرون اللي يقول لهم لا هذا مو بإنسان أصلا. على مر العصور هذه القلعة تحولت إلى سجن، بعدين تحولت إلى مخفر شرطة، بعدين في الأخير تحول الآن إلى مزار سياحي تقدر تروح وتشوف القلعة هذه. وبعد الرحلة هذه طلعنا ورجعنا وصلنا إلى دار السلام. كانت رحلة جميلة بشكل عام. الرجال اللي نظم الرحلة هذا رجال قاعد ينظم رحلات، شخصيته حلوة ورجال أمين وصادق. راح أحط لكم في الديسكريبشن راح أحط لكم الوصف، راح أحط لكم رقمه وموقعه وشلون تقدرون تتواصلون معه عشان يضبط لكم رحلات السفاري. مثلا إذا جيت إلى تنزانيا يقدر يضبط لك في أي مكان في تنزانيا. أتمنى أن عجبكم الفيديو هذا. طلعت الشمس أخيرا. أوكي طلعت الشمس. انتظروا معي الفيديو الجاي إن شاء الله راح تنبسطون. مع السلامة.